السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مبسوط جدا إن أنتوا معايا، وكل ما أنزل فيديو بلاقي فيه تفاعل. شكرا ليكم طبعا. طبعا أنتوا عارفين إن إحنا بنتعلم شغل المونتاج على برنامج كين ماستر. إن شاء الله النهاردة هنتعلم إزاي نحمل أصوات الإفكتات أو أصوات المؤثرات. فتابعونا لحد آخر الفيديو إن شاء الله تتعلموا. ولو في أي حد عنده أي سؤال يا يكلمني على الخاص يا اما يسيب لي تعليقه تحت الفيديو. يلا بينا على الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلوقتي احنا دخلنا على برنامج المونتاج بتاعنا الكين ماستر اللي بنتعلم عليه كل الشغل بتاع المونتاج، اللي هو البرنامج السلسلة اللي ماشية اليومين دول، اللي هو سلسلة المونتاج على الكين ماستر. طيب هنعمل ايه بقى؟ عاوزين الاصوات المؤثرات. اجيبها منين؟ في ناس بتبقى داخله البرنامج مش عارف اجيب الاصوات دي منين، بيضطروا ان هم يدخلوا على اليوتيوب ويحملوا الاصوات دي وبعد كده يحطوها على المونتاج بتاعهم، وفي الاخر يلاقوا مثلا الاصوات دي ساعات بيبقى عليها حقوق طبع ونشر. طب ليه بقى؟ طب ما احنا نجيبها من البرنامج. يلا معايا نشوف هنجيب الاصوات دي منين. هندخل على الصوتي واقوم جاي على المؤثرات. هسمعكم مؤثر. اول حاجه، طب إيه المؤثرات دي اللي عندي ومحملها؟ طيب انا مثلا عاوز مؤثرات رعب، يبقى ادوس على دي، جيب لي دي مثلا، سامعين؟ او دي، سامعين؟ او دي، كل دي مؤثرات رعب. دي رعب. خدوا بالكم كل ده معلهاش حقوق طبع ونشر، كل ده معلوش حقوق طبع ونشر. طيب تاني اهو، ادخل على الصوتي واقوم جايب المؤثرات الصوتيه اللي هي تاني حاجه. طب انا يا محمد ما عنديش، عاوز احمله. زي ما احنا متفقين طريقه التحميل بتاعتنا العاديه، ان انا بدوس على علامه الاكس دي، لا اللي جنبيها، الصندوق اللي جنبيها. عاوز الانترنت، اوكي نفتح لك الانترنت يا باشا، فتأمرني. ارجع تاني ادوس على الصندوق، معلش بيغضب شويه. هنا بقى كل المؤثرات اللي تتخيلها في حياتك هتلاقيها موجوده هنا، كل اي حاجه تتخيلها هتلاقيها موجوده هنا. يعني مثلا اسمع كده، سامعين حاجه ولا انت؟ طب اسمع دي، عندي وطي ولا ايه؟ مقطع. كل الاصوات اهي. صوت عصافير ومش عارف ايه. طيب إيه، بص، اي صوت تتخيله هتلاقيه. ما لقيتوش هنا يبقى انزل على الخانه اللي بعديها. ده صوت مطر. ده ايه؟ صوت آلات البناء وكده. هليكوبتر جديده، هليكوبتر السد انا كنت بدور عليها. طيب عجبني صوت زي كده، اعمل فيه إيه يا محمد؟ اعمل له داونلود ازاي؟ اهو بس عملت له داونلود بتاعي الجميل اهو، وخلاص عليك. شوف بقى اي صوت تاني. طيب انا الجزئيه دي اللي هي ايه؟ الجو المحيط. طب في استجابه الجمهور، تعالى نشوف الحشد بقى والتشجيع والكلام ده، اصوات الحشد والتشجيع. تعالى نشوف. ودي ايه؟ جمهور برضه. ايه ده؟ الرخامه بقى تسقيف.
والضحك. يعني بصراحة والله يا جماعة كل ده ممتاز. السيارات بقى، بص حاجات السيارات، فتح البيبان، قفلها، تشغيل السيارة. يعني مثلا انت لو بتعمل محتوى رعب مش عارف ايه وبتقول مثلا ايه وراحت ركبت العربية وتمشي عاملين صوت مؤثر العربية. طب اي حاجة بتنزل لي بتنزل هنا. اوريكم التأثيرات اللي انا بستخدمها انا ده. اهو دي اللي انا بستخدمها. ندخل طب نتفرج تاني على حاجات تانية، يمكن البرنامج حمل حاجات تانية جديدة. خليكم معايا. احنا وصلنا لحد السيارات. ابواب السيارات ده، بص ده ابواق السيارات. تشغيل بقى العربية. طيب بص اصوات كرتون ومضحكة اللي هي تأثيرات برضه. شوف دي حاجة هتفرقع. هي مستنيين الفرقعة. مش هتفرقع ولا ايه؟ ليزر. اطفالي وكده. ده صحة وعافية. قلت ده ناو يا كبير. ده بنشوف الأدراج دي تنفعنا برضه في الرعب. الستاير ده برضه تنفعنا نحملها بصراحة. بص يعني حاجات سهلة. طب انزل بقى نزلتها احطها ازاي على الفيديو؟ مثلا انا شغال على الفيديو مثلا، شغال انا على الفيديو مثلا، اقوم دايس على دي كده المؤثرة. فتابعونا. بص نمشي في حتة كده ان شاء الله تتعلموا، ولو في اي حد عنده اي سؤال يكلمنا على الخط. عايزين حتة كده عشان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انا بص اهو نحط هنا التأثير مثلا، نحط التسقيف. انا نزلتش تسقيف صح؟ نحط اي تأثير من ده دلوقتي عامة اهو. ننزله كده، ننزله ندوس على الزائد وننزل اهو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انا مبسوط جدا ان انتم معايا. عاوز اظبط بقى الصوت بتاعه واعليه واوطيه، سهل اهو اهو. بص وبركاته. انا مبسوط جدا ان انتم معايا. كل ما نزلت شكرا ليكم طبعا. بس يا جماعه ودي كان موضوعنا النهارده. وما تنساش بقى تتفرج على الحلقات اللي فاتت، تستنى الحلقات اللي جايه. لو انت على اليوتيوب ما تنساش تعمل اشتراك. السلام عليكم.